لهذا اليوم. أول خبر بعنوان التعادل يحسم نتيجة الديربي بين الرجاء والوداد. وانتهت مباراة الرجاء الرياضي وضيف الوداد بالتعادل بهدف لمثله وسط حضور جماهيري كبير. وكانت هذه المباراة اللي احتضنها ملعب محمد الخامس مدينة الدار البيضاء كتندرج ضمن ثمن النهائي كأس محمد السادس للأندية البطلة. ونجح الفريق الأحمر في تسجيل الهدف الأول وكان عن طريق اسماعيل الحداد بعد تمريرة من المهاجم أيوب الكعبي في الدقيقة 32. وشهدت المواجهة إصابة الظهير الأيمن للرجاء الرياضي عمر بوطيب اللي غادر الملعب قبل ما يعوضوا لاعب الوسط عمر الأرجون. ومع بداية الشوط الثاني تمكن الكونغولي فابريس نغوما من تسجيل التعادل للرجاء الرياضي. وكاد الرجاء يضيف الهدف الثاني عبر مالونغو لكن احمد رضا التاغناوتي نقذ الفريق الاحمر من هدف محقق. وتواصلت باقي الدقائق دون جديد يذكر في انتظار مباراه الاياب بنفس الملعب في 23 من الشهر الحالي. خبر اخر بعنوان نغوما يرد على الصحافه بعد تسجيله لهدف التعادل. وفي محتوى الموضوع بعد الاداء الرائع اللي قدم الكونغولي فابريس نغوما في لقاء الامس بعد تسجيله لهدف التعادل ضد الوداد واثناء توجهه للجمهور الرجاوي تعرف وجه الصحفيين اللي كيحيطوا بجنبات الملعب فرد منه على الاشاعات اللي كيطلقوا عليه مؤخرا واللي كتفيد بعدم توفره على 10 لقاءات مع المنتخب الكونغولي. وهو الشرط اللي فرضه الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم على الفرق الوطنيه بخصوص اللاعبين الاجانب. لقطه الكونغولي فابريس نغوما ما ردوش ليها البال الكثير من المتتبعين وكاين اللي ما فهمش ديك الطريقه ديالو في الاحتفال وقليل اللي فهم ان نغوما كيخاطب الصحافه والاعلام اللي كثر عليه الاشاعات مؤخرا بخصوص شرط العشر مباريات مع المنتخب. خبر اخر بعنوان متولي سنحقق التاهل في مباراه الاياب امام الوداد. وقال محسن متولي قائد الرجاء الرياضي ان فريقه قادر على تحقيق الانتصار في مواجهه الاياب وانتزاع التاهل امام الوداد بعد التعادل بهدف لمثله بين الفريقين في الذهاب لحساب ثمن النهائي كاس محمد السادس للانديه البطاله. ووضح اللاعب اللي شارك في المباراه كبديل في تصريح تلفزيوني بالقول مقابله ما كانتش سهله، نجحنا في العوده في النتيجه لكن هذه المباراه ليست سوى شوط اول ومازال كينتظرنا شوط ثاني في الاياب. غنقولوا الكلمه ديالنا ونحققوا التاهل في الاياب. كنعتقد ان مثل هذه المباريات كتحسمها جزئيات بسيطه. وزاد متولي كاين باغي علينا تحضير لمواجهه الاياب بكل جديه وحزم وصرامه. ودخل متولي كبديل ما بين الشوطين مكان متوسط الميدان زكريا الوردي بعد ما انهى الرجاء الرياضي الجوله الاولى متاخر بهدف لصفر. خبر رجوي اخر بعنوان كارتيرون حزين بسبب النتيجه ولدينا كامل الامكانيات للتاهل. وقال باتريس كارتيرون مدرب الرجاء الرياضي انه حزين بسبب نتيجه التعادل بهدف لمثلي امام الوداد. واكد ان الهدف اللي استقبلته شباك الفريق الاخضر جاء من قله التركيز وخطا على مستوى الخط الخلفي. ووضح المدرب الفرنسي في حديثه لوسائل الاعلام عقب المباراه بالقول تحسن مستوانا خلال الشوط الثاني وتحكمنا اكثر في المباراه لكن السبب الرئيسي هو الوجه الباهت اللي ظهر به الفريق في الشوط الاول. وضاف سيطرنا في الشوط الثاني لكن سيطرتنا كانت سلبيه وغابت عليها اللمسه الاخيره في ظل تضييع العديد من الفرص السانحه للتسجيل. غياب متولي على الشوط الاول هو خيار شخصي ومنحت الفرصه لسفيان الرحيمي وفضلت اقحام محسن في الشوط الثاني بحيث غيشكل ثنائي قوي مع حداد. وختم كارتيرون حديثه بالقول مازال كاينه مباراه الاياب خاصنا نركزوا فيها خاصه ان نتيجه الامس في صالح الوداد ولازمنا نصحوا بعض الاخطاء. المواجهه غتكون قويه وعندنا جميع الامكانيات للمنافسه بقوه على بطاقه التاهل. ديما مع التصريحات وخبر بعنوان بانون سيطرنا على مجريات الديربي والنتيجه لم تكن منصفه. واكد بدر بانون مدافع فريق الرجاء الرياضي ان نتيجه مباراه الديربي امام الوداد ما كانتش منصفه للنسور الخضر. ووضح بانون في تصريح صحفي بعد نهايه المباراه وقال فريق الرجاء سيطر على جل مجريات اللقاء، استقبلنا هدف من خطا دفاعي كنتحمل مسؤوليته والفريق ظهر بوجه مشرف في الشوط الثاني. وتابع بانون مازال حتى حاجه ما تحسمات وكنتمنى اننا نحسموا التاهل لصالحنا. مباراه الاياب ما غتعرفش تغيير كبير بحيث غنلعبوا ثاني امام جماهيرنا وغنستعدوا ليها كمباراه ذهاب. كنتمنى باش يخرج الجمهور راضي علينا. حاولنا تحقيق الفوز ما خرجناش منتصرين لكن هذا ما كيعنيش اننا ما تاهلناش حيت مازال ما تحسمات حتى حاجه. خبر اخر بعنوان ازيد من 230 مليون سنتيم مداخل الرجاء من الديربي.
وكتقدر مداخل فريق الرجاء الرياضي من مباراة ديربي اللي جمعت فريق الرجاء الرياضي والغريم التقليدي البارح برسم البطولة العربية للأندية البطالة حوالي أزيد من 230 مليون سنتيم بعد نفاذ التذاكر المطروحة للبيع بالكامل. وطرح فريق الرجاء الرياضي 30361 تذكرة، خصص منها 9440 فقط لجمهور الفريق الاخضر، تبعت منها 6000 تذكره بشبابيك مركب الوازيس و3340 عن طريق موقع www.guichet.ma. واكتفت اداره الرجاء بتخصيص هذا العدد من التذاكر لجماهير النسور الخضر بالنظر لتوفر الفريق على 13000 مشترك مسموح لهم يدخلوا ببطائقهم لمتابعه المباراه. بالمقابل خصص الرجاء 20921 تذكره لجماهير الوداد، تبعت منها 14000 بشبابيك ملعب ابجيكو، فيما تبعت 6921 تذكره عن طريق الموقع الالكتروني guichet.ma. وكانت اداره الرجاء حدات اثمنه التذاكر 50 درهم للمدرجات المكشوفه و150 درهم للمدرجات المغطاه. خبر اخر عنوانه عموته وهاليلوزيتش تابعوا الديربي العربي من المدرجات. وفي محتوى الخبر تابع البوسني فايدا ليلوزيتش مدرب المنتخب الوطني الاول رفقه الحسين عموته مدرب المنتخب الوطني المحليين مباراه الديربي العربي بين الرجاء والوداد اللي جرات مساء الامس. وكان الهدف من متابعه فايد للديربي هو الوقوف عن كتب على مستوى بعض اللاعبين اللي وضعهم في اللائحه الاوليه اللي من المنتظر انها تشارك في المباراتين الرسميتين امام كل من موريتانيا وبوروندي برسم التصفيات المؤهله لكاس افريقيا. وتابع فايد مردود كل من انس زنيتي وبدر بانون وحميد احداد ثم عمر بوطيب بعد ما حطهم في لائحته الاوليه استعدادا للمواجهتين المذكورتين. في المقابل تابع عموته الديربي بهدف متابعه مردود لاعبين اخرين ما كانش كيستدعيهم المنتخب المحلي بحال عمر العرجون وعبد الرحيم شاكر ومحسن متولي. خبر جديد بعنوان الزيات يكشف عدد نزاعات الرجاء بالفيفا. وكشف جواد الزيات رئيس فريق الرجاء الرياضي على عدد النزاعات والملفات الثقيله اللي كيتعين على الفريق الاخضر تسويتها مستقبلا. ووضح جواد الزيات خلال مقابله خاصه جراها رفقه قناه ابو ظبي الرياضيه ان عدد ملفات الرجاء بلجنه النزاعات التابعه للاتحاد الدولي لكره القدم فيفا كتبلغ 13 ملف، فيما كيبلغ عددها بالجامعه الملكيه 51 ملف. وشدد رئيس الرجاء الرياضي انه بفضل الجهود اللي بذلها المكتب المسير فتم تسويه ما يقارب 70% من ملفات النزاعات في الفيفا، اضافه لمعالجه 50% من ملفات النزاعات بالجامعه الملكيه. وضاف الزيات من خلال تصريح ذاته ان المكتب المسير وضع برنامج مسطر كيهدف لتسويه مديونيه الفريق خلال عامين لثلاثه سنوات على ابعد تقدير باش تستعد ماليه الفريق عافيتها وينشغل المكتب بمشاريع اخرى. خبر جديد بعنوان بودريقه يتذكر ثلاثيه كاس العرش وملعب ابن بطوطه. وفي محتوى الخبر تذكر محمد بودريقه الرئيس السابق لفريق الرجاء الرياضي اول واخر ديربي ليه كمسؤول داخل النادي الاخضر. الديربي الاول بالنسبه لبودريقه كرئيس الفريق الاخضر انتهى بفوز النسور الخضر ب3 اهداف مقابل هدف واحد برسم نصف نهائي كاس العرش اللي توجوا به النسور انذاك. اما الديربي الاخير ليه كمسؤول بنادي الرجاء الرياضي فكان انتهى ب3 اهداف ل0 في ملعب طنجه الكبير برسم منافسات البطوله الوطنيه. ونشر محمد بودريقه تدوينه على الصفحه الرسميه ديالو بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك واللي لقات تفاعل كبير من قبل انصار الفريق الاخضر. خبر جديد بعنوان فوزي البنزرتي يستدعي سند ورفلي للمنتخب الليبي. واعلن المدرب المنتخب الليبي فوزي البنزرتي على القائمه اللي غتخوض الجولتين الاولى والثانيه من تصفيات كاس افريقيا للكاميرون 2021. واستدعى فوزي البنزرتي ثلاثه الاسماء كتنشط في البطوله المغربيه، حيث وجه نداء لثنائي اتحاد طنجه صالح طاهر وزكريا الهريش، فيما كان نجم الرجاء الرياضي سند ورفلي هو ثالث الاسماء الحاضره في القائمه الليبيه. وجاء هذا الاستدعاء بعد المعرفه ديال المدرب